هذاك الوقت في 1999 أنا وابن أختي رحنا على الجزائر، واحد ضمننا، عملنا الضمانة وداها على واشنطن، ومن واشنطن دفعنا كل واحد $50 واعطونا فيزا. الجزائر صعبة، بعدين بجوزوش أجانب، يعني حتى ياسمين لو جيت على الجزائر ما بجوزوني إياكي. روح اسألي، ما بعطوش أجنبي. ما لو بجوزوا كانت اتجوزت سعاد، هذه البنت اللي معي في الفيديو، هذه الوحيدة اللي حبيتها في حياتي، خلتني أبكي من كثر ما حبيتها. بنت كانت محترمة جدا جدا، كانت تطلع تسكر الباب بالجنازير. يا الله هذيك البنت شو محترمة. شايفين هذه اللي بترقص معي اللي مسوينها مقحبات وشي، هذول كلهم محترمات، سعاد وأختها.